السلام عليكم، صباح الخير. نسبتنا 48 ولاية، توجور إيكول أو بي إف، توجور مع الدورات التطبيقية في مجال تصليح وتفليش الهواتف الذكية. اليوم تاعهم اليوم السادس، توجور مع الأستاذ أحمد. يقولنا اليوم واش راح يديروا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الدرس تاعنا هو تغيير الشاشات الحديثة وتغيير الشاشات القديمة. ديمارينا مع الشاشات الحديثة والشاشات القديمة. أول حاجة لي ستاجير جابوا التليفونات تاعهم اللي عنده فيشار مكسر كيما هذا الحالة. عندنا جي دو سامسونج، راح ينحيه زميلنا هو اللي راح ينحي لا فيشار. أول خطوة نحكمو نجيبو لا بلاك شيفون تاعنا، هي راح تسخن لنا لا فيشار تاع التليفون. على واه تسخنو، على واه نركزو على السخانة، لأنه راهي لاصقة باللصقة، عندها لصقة خاصة. المادة تاعها تطلق بالسخانة، تسمى لازم نحطو لا فيشار تاعنا يسخن بيان، ومن بعد نحاول اني نثبت روحي لانه كاين دي اطراس من تحت لازم ما نقطعوهاش. عندنا هذا عندنا هذا السكين هذا سبيسيال نهزو به لا فيشار، وعندنا كتاره لانه مادام رانا نسخنو راح يكون التليفون سخون. دركا مع زميلنا ينعتلنا فراح نبداو نديماري. نروحو ديما للشوك، علاه لانه مستحيل تكون لاطراس في الشوكه. نروح للشوكه باش نقدر نهز التليفون تاعي. ثبت التليفون بيه، فوالا. طل عليه. اش ما كاين تراس تما؟ ما كانش. امشي معاه، فوالا. امشي هبط. فوالا اهبط. كي نوصلوا تما نحبسو، لانه هنا مادام عندنا لي بوطون اللي ترجعوا اللي ديرها عندنا تراس تحتها. زيد حاول انك تهز هذا، فوالا. نمشيو معها بالعقل، فوالا. هنا لي تراس تاعنا راهم الجهه التحتانيه. هذا فيشار هذا كما قلنا لكم الطلبة هما يديروا البراتيك كما كتشوفوا على المباشر. نحل. دركا تاتي العمليه الثانيه، وش هي؟ نعاودو نديرو النيطواياج لي كوطي تاعنا، لانه مادام راح نجيب فيشار جديد لازم هاللي كوطي هذه البلاصه وين راح ندير اللصقه باش نلصق فيشار جديد لازم نيطوايها وكل. علاه نيطوايها؟ لانه كون ما نيطوايهاش كي نجيب لا فيشار جديد نتاعي نحطو راح يجي طالع للسطر وراح تجينا خدمه ماشي فيها. هذه الطريقه تاع النزل. دركا كاين تليفون واحد اخر زميلنا ونحاه، هذا تليفون ابيض كوندور، حتى هو ثاني جابو فيشار مكسر. ها هو كي راهو قلعو نحاه. جيد. هذه طريقة، أو كان هكا لاصق. هذا لا فيشار تاعنا كان لاصق هكا مكسر ونحاه زميلنا وفصلوا على بعض. جيد. دركا تأتي المرحلة الثانية اللي راح يدير فيها النيطواياج. راح نخليو زملائنا هما اللي راح يديروا النيطواياج. واش نيطوايو؟ تقريبا بالكتاب نيطواي البلايص هذوك حتى نحي اللصقة اللي راهي كاينة. ومن بعد راح نرجعوا لهذوك لي زافيشار اللي نشوفوا كيفاه نقلعوهم وكيفاه نعاودوا. جيد. كما قلنا لكم مدة الدورة هي 8 أيام تطبيقية 100%. لا فورماسيون راهي في 2 ملايين تحصل فيها الطالب على دبلوم دولي يأهلو باش يدير بطاقة حرفي باش يفتح محل تجاري أو يدير قرض مصغر من لونجام ما تفوتش 100 مليون. وهناك عدة دورات من بينها كهرباء السيارات، كهرباء معمارية، كذلك تصليح وتفريش الهواتف الذكية، سكانر أوتو، حلاقة رجال، نجارة حديثة، نجارة ألمنيوم، سودار، بلومبي، شوفاجيست، لي كوتي تاع النساء، حلاقة وتجميل النساء، الأظافر، تلوين الشعر، حلويات ومرطبات، حلويات تقليدية وعصرية. كما قلنا لكم توجور نبازيو على البراتيك، وما تنسوش الكمامات رجاء لي بافات، وربي يرفع عنا هذا الوباء. عندنا لصقة يمكن ما تحدثناش عليها. اللصقة تاعنا هي هذه، هذا الموديل. كاين انواع بزاف، حنا نشتيو نستخدمو هالنوع هذا صادق وحاجة مليحة، راح يتفتح متوفر دائما في السوق. راهم يخدموا به النساء بزاف.
هذوك الكام اللي يديروا السمسم والدباب تقدروا تستخدموا هذا بعد ما نكون نيطويت وجبت لافيشار تاعي جديد، راح نبدا نمشي على ليكوتي تاع التليفون تاعي، غير على ليكوتي برك، ما نديرش في النص، اللصقه ما نديروش في النص، رانا نديرو غير على ليكوتي. نحي نجيب التليفون تاعي، نجيب لافيشار تاعي جديد،